ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم قاعدة نوجد في تحضيرات تاع كاطو العيد. قاعدة ندير في الكاطو تاع النقاش ولا المنقوش حنا نقولوا في عنابه. donc هذا الكعك جزائري، الناس الكل يديروه ويعرفوا يديروه. donc الوصفة راكم تعرفوها ديما 3 كيلات فرينه بكيله تاع السمن ولا زيت والسمن ولا زبدة. انا généralement نحب نكهو بال zeste تاع ال citron ولا تاع الشينه. هكا هذه وصفه لقيتها من وحده هكا في اليوتيوب، عجبتني ديما نديرها. والغرس ديما نعملو الحشو، ديما ندير له القرفه شوية برك القرفه، وندير له الجلجلان ياسر، ونعملو بالماء ورد. انا هك بالماء ورد، ولا ساعات نحط له حتى zeste تاع ال citron ولا تاع الشينه، je veux dire في الغرس نكهو هكا شوية يجي بنه على بنه. donc هذه درت الحشو ب la pâte تاع بعجينه اللوز تاني كما تشوفوا، وهكا وهذه هكا كانت النتيجة. وقولوا لي انتم واش توجدوا الكاطو العيد. انا généralement ندير هذا croquant ولا حب ربي بقلاوه ولا والمقرود، ما نكتروش ياسر، ما احنا هذا هو كان هذا اللي نديروه. و voilà، وبصحتكم وبالسلامه. مبروك.